السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد عثمان وفيديو جديد من فيديوهات قناتكم وبرنامجكم ملعب عثمان. زي ما احنا متعودين نبدأ بأفضل شيء وهو الصلاة على النبي، ونقول اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في فيديو النهارده إن شاء الله هنتكلم عن الجولة الرابعة من فانتسي الدوري الإنجليزي، بعد الجولة الغير منطقية، الجولة الثالثة اللي كان فيها كمية خوازيق رهيبة قابلت كل المدربين. وهنقول ليه الناس كلها اتصدمت في الجوله الثالثه. ان شاء الله باذن الله الجوله الرابعه تكون افضل، والجولات اللي جايه تكون افضل بالنسبه لكل الناس ان شاء الله. اتمنى انكم تشاركوني في التعليقات باي اسئله او اي حاجه عايزين تسالوا عنها ان شاء الله. شاركوني كمان كل واحد جاب كام في الجوله الثالثه، جبتوا كام نقطه، وان شاء الله هتخش بمين في الجوله الرابعه، تشكيلتك في الجوله الرابعه. وتابع الفيديو ده للنهايه، اعمل لايك للفيديو عشان اللايك هو الوسيله الوحيده اللي بتنجح الفيديو وبتوصله لاكبر عدد ممكن من المشاهدين. ولو ما اشتركش في القناه انزل اشترك دلوقتي حالا وفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك جديدنا ان شاء الله اول باول. ويلا عشان ما نطولش الفيديو نخش في موضوع الفيديو على طول. بسم الله الرحمن الرحيم، برحب بحضراتكم من جديد. طبعا اول حاجه هنبدا بيها وهي كالعاده زي ما احنا متعودين، دوري القناه، دوري قناه ملعب عثمان. هنتكلم عن التوب 5 للمشتركين في الدوري بعد نهايه الجوله الثالثه. هنستعرض كده الاسماء مع حضراتكم بتوع التوب 5 في الدوري. جه في المركز الاول عبده علي برصيد 203 نقطه، كويس جدا يا عبده. طبعا الرصيد دوت بعد اللي هو رصيد الثلاث جولات مجتمعين. عبده علي في المركز الاول برصيد 203 نقطه، احمد محمود مركز ثاني برصيد 195 نقطه، وفؤاد ابراهيمي برصيد 192 نقطه في المركز او في المركز الثالث في المرتبه الثالثه. في المركز الرابع ابراهيم رضوان 188 نقطه. في المركز الخامس زياد الشابوري 187 نقطه. بجد شابوه للخمس مدربين اللي قلت اسمائهم، هم التوب 5 في دوري ملعب عثمان. ودي كانت اول حاجه بنحب نبدا بيها فيديوهات التحضير للجوله الجديده، عشان نحمس الناس كده انها تشاركنا وانها تكون موجوده معانا ان شاء الله في الفيديوهات اول باول او في محتوى القناه اول باول. طبعا جوله كانت على غير المتوقع بالنسبه لكل الناس، وده ليه سبب. ليه سبب هنقوله، انا كنت قلته في الفيديو الاخير اللي هسيب لكم الوصف بتاعه في الديسكريبشن بتاع تحليل ماتش ليفربول ومانشستر يونايتد، وكمان الحديث عن فانتسي الجوله الثالثه بشكل بقى معمم. ايه السبب اللي خلى تقريبا كل الناس انزعجوا من الجوله الثانيه او الجوله الثالثه عفوا، وما كانش كانت النقاط وكانوا اللاعبين ما اظهروش او ما جابوش نقاط كما هو كان متوقع من معظم الناس؟ ده ليه سبب. ايه السبب؟ السبب من وجهه نظري 90% مننا او 90% من الناس تقريبا عندهم نفس اللعيبه. تيجي تبص مثلا هتلاقي مثلا في خط الظهر هتلاقي ريس جيمس، هتلاقي ارنولد، هتلاقي كانسيلو، هتلاقي تريبيه، هتلاقي 90% من الناس معاهم الاربعه دول او على الاقل معاهم ثلاثه منهم. فلازم هتلاقي نقاط متشابهه بين الناس او نقاط متقاربه جدا. في خط النص هتلاقي صلاح، مارتينيلي، هتلاقي كمان دي بروين، هتلاقي رودريجو، هتلاقي هاريسون، هتلاقي ميديسون. فاللعيبه دي كلها برضو هتلاقي الخمسه او الست اسماء دول هتلاقي اقل حاجه مشترك ثلاثه بين الغالبيه العظمى من الناس، وعشان كده النقاط متقاربه. وفي خط الهجوم تقريبا الفانتسي كله كل الناس اللي بتلعب معاهم هالاند ومعاهم جابرييل خيسوس. فده كان سبب من اسباب ان طبعا كل الاسماء دي ما تألقتش التألق الملفت. طبعا شفنا الصفر الفظيع بتاع ارنولد والصفر الفظيع بتاع كانسيلو. كانت جولة بصراحة سيئة للغاية بالنسبة لارنولد وكانسيلو. وشفنا كمان جولة كانت غير موفقة لخيسوس اللي عمل اسيست بس، سجل هدف والغي، وكمان ضيع فرصتين، وكان عنده سوء توفيق كبير في الجوله دي. محمد صلاح اللي سجل هدف في مانشستر يونايتد برضو كانت جوله مش على المتوقع. عدم تألق سون مع توتنهام في المباراه بتاعته، فكانت جوله سيئه بكل ما تحمله الكلمه من معنى، وجوله غير منطقيه على كل المدربين. ده بالنسبه للجوله الثالثه. عشان ما نتكلمش عنها اكتر من كده، كنا اتكلمنا عنها بالتفصيل في الفيديو اللي فات. نبدا بقى نتكلم عن الجوله الرابعه. اول نقطه عايز اتكلم عنها وهي طبعا ان ابتداء من الجوله الرابعه هيكون كل الفرق هتلعب تقريبا 3 ماتشات في خلال الاسبوع دوت. وده هنتكلم فيه هيوصلنا لنقطه مهمه جدا لاختياراتنا ابتداء من الجوله الرابعه. عندك تشيلسي، وعندك ارسنال، وعندك المان سيتي، وعندك ليفربول، وعندك توتنهام. الخمس فرق الكبار تقريبا بالمشاركه مع باقي فرق الدوري الانجليزي هيلعبوا في خلال اسبوع 3 مباريات ما بين دوري وما بين بطوله الكاس. فده هيودينا ان طبعا هيكون في روتيشن
كبير بالنسبه للفرق دي كلها. وده برضه هناخد من تصريحات جوارديولا لما اتكلم عن هالاند بعد مباراه نيوكاسل، قال ان هو مش هيلعب الماتشات كلها ومش هيكون متواجد في الماتشات كلها، والفريز هياخد فرصه على حساب هالاند في بعض الماتشات نتيجه لضغط المباريات، انه هيلعب 3 مباريات في اسبوع واحد. فبرضه هالاند بالتاكيد هيجي في مباراه وهيريح. نفس الكلام كنت لما اتكلم عن دفاع توتنهام، وان هيكون في روتيشن كبير الفتره اللي جايه، وده بنشوفه مع بريزيتش اللي ما بداش اول مباراه، ولكن تاني مباراه يعني خد برضو شويه، وثالث مباراه برضو بدا اللي هي المباراه الاخيره وعمل جاب نقاط كتير ما شاء الله، يعني عمل اسيست وكمان خرج بكلين شيت، ويعني خد بونص 3 بونص تقريبا، فعمل نقاط معدل نقاط محترم جدا لبريزيتش في الجوله الثالثه. فدي حاجه لازم نبص لها، ان وانت بتحط تشكيلتك او بتخطط تشكيلتك في الجوله الرابعه، بص على ان هيكون في ضغط مباريات الفتره اللي جايه، والمدربين كلهم هيعملوا روتيشن، هيبداوا يقعدوا لعيبه على الدكه ويشاركوا لعيبه مكان منهم، خلي النقطه دي في الحسبان. وحاجه من الحاجات اللي لازم تعملها برضو، لو هتستخدم وهتفعل الوايلد كارد لازم يكون عندك دكه قويه، يعني ما تكونش الدكه عندك اللي هو انا مختار في الدكه يعني اللي هم الاربع لعيبه اللي هم ارخص 4 لعيبه عشان بس اللي هو سد خانه وخلاص. لا، لازم يكون عندك دكه قويه، عشان مع تلاحم المباريات في الاسبوع اللي جاي هتختار او هتحتاج ان انت تلاعب حد من اللي كان في الدكه وتقعد حد من الاساسيين، طبعا طبقا للترشيحات او يعني الاخبار اللي ممكن تقول ان ده هيلعب او ده ما يلعبش. تبدا انت تحط تشكيلتك ان شاء الله ال11 يكونوا متواجدين في الملاعب مع انديتهم باذن الرحمن. فدي حاجه مهمه جدا لازم ناخد بالنا منها ونحطها او نبص لها بعين الاعتبار. كمان يعني افضل 5 لاعبين او افضل 5 مدافعين هقولهم في الجوله دي. طبعا انا في اخر الفيديو هتكلم عن افضل بقى اللاعبين اللي انت تبدا تختار منهم تشكيلتك. بتتكلم مثلا على كانسيلو. كانسيلو عمل 0 في اخر جوله، ولكن كانسيلو في ال3 جولات عامل 18 نقطه، ده معدل كويس جدا ومعدل محترم جدا. كمان تريبيه مدافع او الظهير الايمن لفريق نيوكاسل عامل 20 نقطه لحد دلوقتي، برضو عامل لحد دلوقتي 3 جولات محترمين جدا. ما طلعش بكلين شيت ولكن سجل هدف وده المهم. برضو يعني دفاع نيوكاسل بيميزوا ان هو دفاع قوي، مع ان وراهم حارس مرمى قوي جدا، يعني بوب حارس مرمى محترم وحارس مرمى قوي جدا، نقدر ان احنا يعني تعتمد عليه شويه في حته الكلين شيت مع فريق نيوكاسل، كمان مع دفاعهم القوي زي ما انا ما قلت. اللاعب اللي بعد كده هو زينتشينكو الظهير الايسر لفريق ارسنال. برضو زينتشينكو برضو عامل معدل نقاط 19 نقطه تقريبا، عامل نقاط كويسه في ال3 جولات الاولانيين، برضو يعني بيتقدم بيعمل اسيست برضو بشكل كبير. فدي لعيبه لازم تبص عليها. مع بقى روبرتسون اللي هو هتقول لي ازاي يا عم روبرتسون انا متوقع له الفتره اللي جايه هيكون ليه او هيشهد يعني تالق كبير لروبرتسون اللي ما ظهرش خالص في اول 3 جولات. ولكن انتظروا روبرتسون وارنولد بالمناسبه، وانتظروا محمد صلاح، يعني هنتكلم في النقطه دي في الاخر. يعني ما تستعجلوش في الحكم على محمد صلاح وعلى ارنولد قوي، يعني في ناس طبعا باعتهم، ولكن يعني مش عايزين نستعجل قوي في الحكم على الاثنين دول او لاعبي ليفربول بشكل عام. كمان احصائيه كده هنتكلم عنها، وهي ان اكثر اللاعبين المدربين على مستوى العالم اشتروهم في الفانتسي بعد انتهاء الجوله الثالثه هو رودريجو هو هداف الدوري الانجليزي برصيد 4 اهداف لحد دلوقتي، وهو تقريبا ما فيش مباراه بيبلانك فيها، وكل المباريات ال3 مباريات يا اما بيسجل وبيصنع يا اما بيسجل. فما شاء الله اللي هو ماشي كل مباراه بيجيب نقاط، يا اما عن طريق التسجيل او عن طريق الصناعه. وكمان هو الاعلى من حيث النقاط في الدوري الانجليزي او في الفانتسي لحد دلوقتي. فروديجر هو اكثر اللاعبين شراء في الجوله الرابعه. وكمان كوليبالي مدافع تشيلسي هو اكثر اللاعبين بيعا من المدربين في الجوله الرابعه، طبعا او قبل بدايه الجوله الرابعه، يعني ده لانه حصل على كارت احمر ومش هيكون متواجد في المباريات اللي جايه. نبدا بقى نتكلم. خلاص احنا كده خلصنا يعني شويه اخبار وشويه معلومات هتفيدك ان شاء الله وانت بتحط تشكيلتك ان شاء الله في الجوله او قبل بدايه الجوله الرابعه. هنا بقى هنبدا نتكلم في حاجه مهمه، وهي ان الوايلد كارد معظم الناس هتفعله، وانا شخصيا هعمل الوايلد كارد في الجوله الرابعه، لان انا محتاج اعمل من 5 أو 6 تبديلات. يعني دول عشان اعملهم من غير وايلد كارد هيكلفوني مثلا حوالي 24 نقطه، فده كتير. 24 نقطه انت تقريبا ممكن يعني بيكون نص معدل نقاطك في الجوله، فانك تضيعهم في تغييرات هتكون كتير جدا.
طالما هتهد التشكيله بتاعتك يبقى استخدم الوايلد كارد. وهنقول على مجموعه من الاسماء في كل المراكز يعني لازم تبص لها بعين الاعتبار وتركز عليها في الجوله الرابعه وفي الجولات اللي جايه كمان. حراسه المرمى انا كنت اتكلمت كتير ان في مدارس مختلفه، في ناس بتروح كده لاليسون وايدرسون ومندي عشان الاسم، مع الاخذ في الاعتبار ان اصلا اليسون في الثلاث مباريات ما طلعش بكلين شيت خالص، وايدرسون اخر مباراه استقبل 3 اهداف، ومندي حارس تشيلسي يعني اخر مباراه عمل كارثه وكلف فريق تشيلسي الكتير امام فريق ليدز يونايتد. فيعني القصه او العبره مش في انه حارس مرمى كبير او حارس مرمى لفريق كبير، لا، حراس المرمى بتوع الفرق المتوسطه هم اللي بيكون عندهم سيفز اكتر وبالتالي بياخدوا نقاط اكتر، مع كمان احتماليه الكلين شيت دي بتديهم نقاط اكتر. والدليل ان مثلا اكتر 3 حراس مرمى جايبين نقاط لحد دلوقتي او اكتر 4 حراس مرمى هتلاقي رامسديل حارس ارسنال، وهتلاقي بوب حارس نيوكاسل، وهتلاقي رايا حارس برنتفورد، وهتلاقي سانشيز حارس برايتون. دول اكتر 4 حراس، وانا برشح شخصيا تبص على رايا 8.4.5 وكمان سانشيز 8.4.5، ويعني هم افضل حراس المرمى، وان كان رايا هو الافضل في الجولات اللي جايه نظرا لان عنده مبارياته يعني مباريات يعني في المتناول شويه اكتر من سانشيز كحارس مرمى. ننتقل الى خط الدفاع. خط الدفاع طبعا هنتكلم على تريبيه زي ما قلنا ظهير ايمن بيتقدم بيعمل اسيستات بيصوب على المرمى، فهو مدافع برضو يعني 8.5 تقريبا بعد زياده سعره، فلازم نبص له، لازم تحطه قدامك انه يكون واحد من ضمن عناصر تشكيلتك. كمان لو هنتكلم على كانسيلو، كانسيلو مش هننسى الصفر الكبير بتاع كانسيلو، ولكن كانسيلو المباراه اللي جايه عندهم كريستال بالاس على ملعبهم. كريستال بالاس على فكره في ناس كانت بتتكلم ان هم مش هيجيبوا اي حد من السيتي، لان كريستال بالاس فريق منظم جدا دفاعيا مع باتريك فييرا، وكمان اخر مباراتين جمعوا ما بين السيتي وكريستال بالاس، واحده انتهت بتعادل 0-0 والثانيه انتهت بفوز كريستال بالاس بهدفين مقابل لا شيء. فكانسيلو انا شايفه برضو واحد من الخيارات المهمه في الجوله الرابعه وعلى مستوى الجولات اللي بعد كده. هنتكلم بعد كده على زينتشينكو نفس الكلام اللي قلناه على يعني كانسيلو، ظهير بيعمل اسيست، بيتقدم، بيعمل فرص محققه كتير، عمل فرص كتير في الثلاث جولات الاولى، وبرضه بيأدي بشكل طيب. ومن الناحيه الفانتازي، من ناحيه الفانتازي هو برضه لاعب كويس جدا. ارنولد هنا يعني في ناس كتير جدا جدا باعته، وفي ناس لسه يعني ما بين وما بين لا. انا شخصيا انا بعت ارنولد، ولكن انا متاكد ان ارنولد هيبدا ابتداء من الجوله الجايه، هيبدا مثلا ان هو هيعمل اداءات كويسه جدا واداءات محترمه جدا، خصوصا ان هو الجوله الجايه ممكن يطلع بكلين شيت امام فريق بورنموث. فدي راجع لاختياراتكم انتوا. ده كده بالنسبه مثلا للدفاع مع ريس جيمس لاعب تشيلسي برضو، يعني لو ما لعبش قلب دفاع ولعب ظهير وبدا يتحرك للامام ممكن كده يخطف واحده، يعمل حاجه، يعمل اسيست، يسجل هدف، فبرضو حاجه هيكون اختيار مميز جدا مع بريسيتش اللي هو تقريبا انا بشوفه يعني مموت سون ومموت كلوسوفسكي في الملعب بالنسبه لتوتنهام، واداؤه افضل منهم بالرغم من ان هو ظهير، لكن في معظم الاوقات الخرائط الحراريه بتاعته بيكون متواجد في ناحيه الجناح، وبالتالي بيعمل فرص اكتر بكتير من سون وكلوسوفسكي. ننتقل الى نص الملعب. صلاح، انا براهن على صلاح شخصيا. صلاح انا متوقع ان هو هيتالق الجوله اللي جايه. دي بروين نفس الكلام برضو، هو متحكم في اداء فريق المان سيتي. كمان زاها تقريبا خطه باتريك فييرا مع كريستال بالاس متوقفه على زاها واختراقاته وسرعاته، كمان هو اللي بيقوم بتصديد ضربات الجزاء وبيلعب الضربات الثابته، فبرضه فرصه كبيره في ان هو يجيب نقاط في خلال الجولات اللي جايه، مع انه هيلعب مباراه قويه امام فريق مان سيتي في ملعب مان سيتي، ولكن زاها اختيار مميز جدا. رودريجو مش هتكلم عنه، هو هداف البطوله، هو اللاعب الاكثر حصولا على النقاط، فرودريجو لاعب مهم جدا مع هاريسون من فريق ليدز يونايتد. ولو هنتكلم بعد كده مثلا على مارتينيلي في الثلاث جولات ما بلانكش ولا جوله، بيسجل او بيصنع او بيسجل وبيصنع، فاختيار كويس جدا. ده كده بالنسبه لتركيبه نص الملعب. هنروح على الهجوم. بتتكلم في خيسوس، بتتكلم قبل ما نخلص نص الملعب في باسكال جروس لاعب مثلا برايتون، لاعب كويس جدا برضو، وبيكون بتسنح امامه الكثير والعديد من الفرص لتحقيق الاهداف. وكمان في اللاعب الاخير اللي هتكلم عنه في نص الملعب قبل ما ننتقل للهجوم هو سان ماكسيمان في مباراته الاخيره امام فريق مانشستر سيتي تلاعب بفريق السيتي يعني، وعمل 3 اسيست
فبرضه وجوده او هو لاعب مهم في اختياراتك الفتره اللي جايه. خط الهجوم هتكلم عن خيسوس، وهتكلم عن هالاند، وهتكلم عن توني اللي ما بلانكش برضه في ولا جوله في الثلاث جولات بيجيب نقاط سواء بالصناعه او بالتهديف، فبيكون اختيار كويس جدا. دي كده مجموعه من اللاعبين انا قلت لكم اسمائهم في جميع الخطوط، حراسه المرمى، دفاع، خط وسط، هجوم. عملت الوايلد كارد، ابدا ظبط تشكيلتك من خلال اعتمد على مجموعه كبيره من الاسماء دي. لو ما عملتش الوايلد كارد وانت ماشي كويس وهتستمر هتستخدم التبديل المجاني بتاعك بس، مفيش مشكله. ابدا بص للعيبه دي بعين الاعتبار، خد احتياجاتك منهم. اللعيب اللي مش عندك وشافوا انه هيبقى مفيد الجوله اللي جايه من وجهه نظرك، خد احتياجاتك منهم. بس كده انا خلصت الحديث عن الجوله الرابعه ان شاء الله من فانتسي الدوري الانجليزي. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديوهات جايه كتير. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه لو لسه ما اشتركتش عشان انا شايفك. وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات وحلقات جايه كتير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.